جواز سفرك السوري كتير ضروري بحال كنت سوري مقيم بأوروبا وما معك الجنسية الأوروبية، وانت معك travel document ولكن ما معك جواز سفر سوري خالص ومو مجدده أو مانك مطلع جواز أساسا، وحابب تسافر برا أوروبا لدول عربية مثلا. بهالحالة رح يكون باسبورك السوري أفضل من ال travel document لحتى تسافر عن طريقه، ورح أخبرك ليش. مثلا بالإمارات ممنوع دخول حاملي جواز ال travel document، ولكن عن طريق جواز السفر السوري بتدخل بسهولة. تكلفة السفر من أوروبا للبنان رح تكون أقل لأنه أنت مانك مضطر تقدم على فيزا. لو معك جواز سفر سوري فينك تدخل مصر بدون أي فيزا، أما بال travel document فأنت بحاجة لموافقة أمنية وتكلفتها عالية. لهيك قبل ما تسافر بنصحك تجدد جوازك أو تطلع جواز سفر جديد إذا مانك مطلع، وبتقدر تعمل هالشي بخطوات بسيطة أونلاين.